شوف يا غوار، انا مشاكلك لا تدخلني فيها، جوزي ما بيهون عليه ابدا. لك اختي انا شو عم بطلب منك؟ عم اقول لك تروحي تعملي له قتله لحسني او لابو صياح، عم اقول لك تعطيني غواصه. بلا البس اواعيك واتمشى بالزقاق، منا مشكلة بالنسبة إلك ما؟ لك انا كل اللي بدي اياكي تلبسي اواعي وتروحي تمرقي من قدام بيتي يلي مرابط قدامه حسني. ايه بيفتكرك انا بيلحقك، انا بكون سلتت على البيت، سرقت تذكرة الهوية تبعي وطلعت. يا سلام، واذا كمشني شلون بتصرف يعني؟ كتير بدها فصاحة، فصاحة هي. لا رأسا صرخي بيلتموا عليها العالم وبيقتلوه لانه عم يتحرش بوحدة ست. يا حبيبي على الفضيحة. لك اختي لكن بتريدي اخوكي انا من امك وابوكي، بتريديني ضل مثل الفارة هربان من قرنة لقرنة ومتخبي؟ خليني احصل على تذكرة هويتي بس وسافر وافرقكم من هالبلد. والله مشكلة معك يا غوار. لا اخي فتش لك على حدا غيري يمثل هالدور. لك بمين بدي اثق بغيرك؟ حدا بيوثق الانسان غير باخته؟ اصطفلي، اذا ما بدك تساعديني انا مو فرقانه معي، قاعد هون عندكم بالبيت. شلون حبيبي؟ بقصد انا وصهري الحمد لله صالحنا. ايه؟ وعم باكل وبشرب وبنام بامان الله. امري لله. هات الاواعي. ليكون. حاسب الحساب انا، هاي حاسب الشغلة وفركها، صار الظهر وما اجى على القهوة. ولا يهمك، قلت لك الا ما يجي على البيت، لا يمكن يتحرك برات الحارة بدون هوية، الا يجي ياخذها من هون. يا حسني افندي مو هذا قصدي، بس انا قلبي عليك، هي صار لك 8 ايام وانت ملطوع هون مرابط له. شو بدي اساوي؟ والله النوم ما عم اشوفه، شو بدي اعمل بحالي قلي؟ انا رح اقول لك شو تعمل، انا رح ببعث لك واحد قبضاي من عندي يجي يقعد محلك يراقبه هون، مشان تروح ترتاح لك شوي على القليلة. بس بده يكون ثقة يا أبو صياحة، الله يوفقك. باطل يفتح عيونه 10 10. ابشر حسني أفندي. إيه؟ لحظة هلا بصلاة. الله معك، والله ما عاد في يتحرك. أخ يا ظهري. باب غوار هو. وقعت بإيدي يا مقصوف الرقبة. يا عيب الشوم عليك، ما بتستحي بلا أدب. عفوا لا تأخذيني يا أختي، والله غلطان، استشبهت فيكي بواحد أعرفه. إيه يلا بلا حيل بلا برابيك. عم بقول لك يا أختي والله العظيم أنا غلطان، أنا مبدع على الشغلات أبدا. بلا بدخيلك. شو في يا أختي؟ يا جماعة صدقوني، آمنوا واعتقدوا بالله إني أنا غلطان. في واحد بعرفه عم دور عليه صار لي جمعة 10 أيام، بيلبس نفس الأواعي والبقاب تبعه لك ماركة مسجلة. إيه اسكت اسكت. لك يا حبيبتي والله أنا مبدع على الشغلات، غلطان. بتحبي اكمش لك يا ودي على الكراكون؟ ما بدها كراكون لك يا أخي، صدقوا صدقوني أنا مالي معروف بهالحارة كلياتها، أنا بمشي بالطريق وعيوني بالأرض. الله يوفقك يا أختي، لا تعملي لنا مشاكل. شو بتأمري هلا؟ الحق عليكي، انت المحقوقة. يا لابسة لبس رجال ليش؟ لك أخي أنت شو بدك مني؟ حرة أنا، عندي حفلة تنكرية لك معي شي؟ لا صحيح قلة أدب، أنت شو دخلت فيها؟ مو حرة هي بتصرفاتها؟ شو معرفني؟ طيب مثل ما بتأمروا، شو بتأمري هلا؟ ما بأمر شي، كل يلي بأمره بس إني أقول لك تفه عليك يا عيب الشوم. بالفعل طلعت آدمية معك، بدك المزبوط تفيع عليك قليل الأدب. تفي عليكم وعلي وعلى غوار وعلى العيشة معكم. باب غوار. حسني أفندي، عدم المؤاخذة اضطريت أخذ الهوية من غير ما أسلم عليك. بترجاك خليك عم تحرس البيت من الحرامية، وخلي هالقباب مني إلك souvenir. غوار أخذ الهوية، غوار أخذ الهوية، غوار. تعا يا غازي، تعا شوف هالسبعة شو بده. حاضر. وبعدين يا حسني أفندي، يعني هلا حدا بيعمل بحاله هيك؟ يعني إذا ضربت حالك بالباب ولا قتلت حالك شو رح يصير؟ رح يرجع بيتك ولا تقدر تنتقم من الغوار؟ والله ما قدرت اتحمل يا ابو صياح. 8 ايام بلياليها انا واقف قدام باب بيته عامل سنجة طق، وبعدين هيك بلمح البصر يستغفلني ويفوت ياخذ الهوية ويطلع. معك حق تزعل، معك حق، بس مو لهالدرجة. صحتك بالدنيا وتضرب صحتي وتضرب عيشتي. طول بالك، طول بالك، الصباح رباح، بكره برو انا وياك الصبح مندور عليه، ما منخلي عليه قرني حتى نلاقيه. اخ دخيلك يا ابو صياح، دخيلك، هات لبوس ايدك. خلص عم اقول لك، لا كلك فكرة. يلا انا مستأذن. وين رايح؟ رايح على البيت. عود هدي اعصابك شوية واسمع لك شوية طرب، وهلا بنتسحر سوا، ببعت جيب سحور من البيت، بنتسحر سوا وبتروق انا وياك. مو ناقصني غير طرب. لك اخي شو صار هلا؟ وكل الله بقى يا غازي. امر يا معلم. مر صار لعند معلمتك ام صياح الا تعمل لك سحور لشخصين اوام مثل الطير. حاضر معلم. بيظهر اخذت برد من هالسهر. 8 ايام قاعد بالطريق شبك. انا رح اقدم كمان الوصلة الاولانية، شو رايك تعمل لك شي وصله؟ والله حاسس بانه راسي بده وصله مقسوم شقفتين وبقى براسه حد كمان. ايه معلش معلش، طول بالك، بسيطة، معلش معلش معلش. اخ يا راسي. العمر ماضي، اصحى يا غفلان، صوم وصلي وسبح الرحمن. ابو احمد صار وقت السحور. مرحبا ابو شاكر. اهلين ابو الغاز، تعال اقول مار ابو شاكر. لك انا غوار مو ابو شاكر. غوار؟ ايه. شو عم تشتغل مسحر؟ عم بشتغل بس هالليلة بدال سهري لانه ضعيف، وبكره باذن الله مسافر من هالبلد. ولوين بدك تسافر؟ والله ما بعرف لوين مكان. احكي لي شو في اخبار بالقهوة؟ بالقهوة يا سيدي حسني افندي عم يندب حظه ويخبط حاله بالقبقاب تبعك. خرجوا الله لا يقيمه، بيكون نزع الباب. والله انا قلت له من الاول بعيد عن طريقي ولا تغني بالقهوة، هيك بده. بس بدك الحقيقة ولا بتخوف انت يا غوار؟ العفو العفو اخي ابو الغاز. ايه احكي لي ابو صياح بالقهوة؟ ايه ابو صياح بالقهوة، وهيدا سحور رح يتسحر هونيك. والله؟ ايه. ايه انا هلا جاي لعندكم على القهوة لانه بده يعطيني عيديه على اساس انا ابو شاكر، بقى لازمني كم شي قرشين مشان مصروف السفر. بس انتبه لما تروح لهونيك يقوموا يعرفوك. لكن منين بده يعرفوني؟ امبارح قعدت انا وياهم بيجي ساعة بهالليل نتسامر ونتحدث، هن مثل الجدبان لا علم ولا خبر. طيب على كل حال بخاطرك، بدك شيء؟ مع السلامة. تعال اقول لك، اوعى تفتح تمك بشي، ها تعرف اخرتها. ولو يا غوار انا بدي احكي. اي روح الله معك. بخاطرك. العمر ماضي، اصحى يا غفلان. تعوق غازي بالسحور. شو هالحالة حسني افندي؟ ها ها شو بك؟ عفوا لك اخي، عذبت حالك انت وام صياح. معلش هي بسيطة. والله ما في لزوم لا للسحور ولا للاكل. ابصر شو صار معه على الطريق. ها اجا والله. لك ليش تعوقت لك ابني؟ اخرتني بالبيت لحتى تعمل لك اكل طازة. ايه يعطيك العافية، حط عندك. قوم حسني افندي تفضل يلا. تفضل. والله هو جايب نفسي اكل. معلش لقمتين. تركتك وحدك يمكن كبيت نمت. معلش معلش، 8 ايام مالي نايم يا ابو صياح. بسيطة بسيطة. معلم ابو صياح. نعم. بدي اقول لك شيء. ايه. بس خايفين. من شو خايفان؟ من غوار. شو غوار؟ غوار متنكر بلبس سهره وعامل مسحر. شيء؟ والله قلبي حاسسني امبارح والله. لك قلت لحالي شو ابو شاكر كاشش وزغران، بعرفه هيك ما شاء الله مثل النخلة. انا قلت يمكن بردان. لا حول ولا قوة الا بالله. قوم ابو صياح. لا لا حسني يا افندي، هو هلا رح يجي لهون بده ياخذ عديه من ابو صياح. عال فوت انت لجوا لقلك ضبضب العدة. اخ شو مستني هاللحظة يا ابو صياح. هدي حالك بقى طول. اسمع هي صوته اجا. ها انت لا تحكي ولا كلمة ليصير جوا بس. ها اعمل حالك مالك دريان انت. وصلي وسبح الرحمن، العمر ماضي اصحى يا غفلان، صوم وصلي وسبح الرحمن، صار وقت السحور. السلام عليكم. وعليك السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا أبو شاكر. لقد أتيت يا أبا ماذا؟ أبو صياح. أبا صياح، لما وعدتني به بالأمس من أجل العيد. إيه معلوم، ذاتي أنا عم بستناك. وأنا أنتظر هذه اللحظة بفارغ الصبر. على أحر من الجمر. يا غوار. طولوا بالكم يا جانا. غوار غوار، افتح. باقي 5 دقايق لنفتح الحمام. يا حبيبي شو حقاني؟ اهلا معلم، صباح الخير. صباح النور. اما الحقيقة يا غوار، الثقة تبعك رجعت معنا، الشعرة لقيناها مزبوط. يا سيدي انا قررت امشي من هلا ورايح بالاستقامة، هيك وعدته لابو صياح. وانت الكسبان. برا عليك، يعني هيك معناتها طالما الشعرة اجينا ولقيناها معناتها لا طلعت ولا فتت من باب الحمام بالليل. ولا حدا اجى لعندي يعني. مو هيك؟ طبعا. برافو عليك. ايه سيدي حسني افندي، الله يرضى عليك ويخلي لي اياك. ايه؟ انا لازمني نزلي على السوق، بدي بحبش لي شوية اغراض هيك. تكرم عينك. عود هون انت محلي من هون للظهريات بس. معلم، وهو كذلك. الله يخلي لي اياك، انا طول الليل تكسر رقبتي من هالمخده القش، لو بتجيب لي معك مخده طرية. إيه، مو على عيني، مو يكرم الشوارب، رح اجيب لك اياها ريش نعام. يا ابو رامز، يا ابو رامز، لو كان ريش نعام كان خلص. شيل لي الفرنجات من ايديك وخذ روب عني ترتي. حاضر معلمي. يا رسمي افندي. نعم. الله يخلي لي اياك، لسه الشغل اللي مستلمه قبل كرسيك ما خلاص. يا ابو رامز الشغلة مو محرزه، كلها شغله ساعة زمان، فك وش التنجيد وتركيب وش جديد على بعضه. على عيني، اترك لي اياه واليوم خلصوا. والله انا مضطر اني اخذه لاني مسافر. رسمي افندي كرمالي لا تزعل، خلص قلت لك بكره تعال وبنجد لك اياه. انا اسف يا ابو رامز، يلا عن اذنكم، خاطرك. مع السلامة، مع السلامة رسمي افندي. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. نعم انا بذاتي. شو عم تحكي؟ انا مالي عازم حدا. 30 40 زلمة؟ اعوذ بالله، انا جاي فورا. غوار دير بالك، انا رايح اشوف هالمصيبه. خير؟ عم تقول لي قال في عندي 30 40 زلمة بالبيت معزومين واكل وصواني، ما عندي خبر بهالشيء. الله يرضى عليك انت دير بالك، بس يجي ابو صياح قل له. طيب. فهمه. اهلين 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 وسهلين، يا مساء الانوار. اهلين، خذوا راحتكم كانه بيتكم. اهلين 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 بالشباب، اهلين وسهلين. شلونكم يا بي؟ هلا بيجي صاحب الدعوة. اهلين اهلين اهلين، يا حيا ويا حيا، خذوا راحتكم. اختي مصغر، يا نعم. زكاتك نارينا شي كرسية من عندك لنقعد الضيوف. على عينك بابا، خذوا راحتكم، محل الديب يسعى 1000 صديق. تفضل يا ابو فهد. اهلين، يسلموا هالديات. اي والله. اهلين اهلين معلم. وين راح حسني افندي؟ والله استناك لهلا، لقاك تاخرت. إيه؟ قام مضطر يروح على البيت باعتبار عنده عزيمة على الغداء، وقال مستنيك روح راسا. إيه بس وقت تركته الصبح ما قال لي انه عنده عزيمة. الله العليم نسي. شو قال؟ على كل نتصل فيه بالتليفون اذا بدك معلم. الو، مين؟ وينه حسني افندي؟ شو بحا شو القصة؟ شو قصة هي العزيمة؟ حسني افندي ما وصل لسه؟ شو هالحكي؟ ليه؟ طبعا طبعا بابا، طبعا طبعا اخي ابو صياح، عم نستناك بابا، حكم عصافير بطننا زقزقت. اهلين ان شاء الله. اهلين، اهلا وسهلا. والله اهلا وسهلا فيكم. ممكن اعرف سبب الزيارة؟ ولو يا حسني افندي ولو، مو نحن اجينا بناء على عزيمتك. يهنيك بالسلامة الغايب الك والهدية النا بابا. انو غايب هاد اخي؟ ابنك حديد اللي اجى من اوروبا بابا، تفضل. ها؟ لك يا ابو فهمي، انت اعرف الناس فيي، وبعدين انت مختار الحارة. بتعرف انا عندي ولاد شي؟ لا. لكان منين اجاني هذا الحديد اللي عم يدرس بضراب السخن باوروبا؟ والله قلت ببالي يمكن انت عاملها حيلة لحتى تعزمنا ابي. هو باعتبارك انت من اصحاب السلتات صدقت واجيت اول واحد، مو هيك بالله؟ والله عليك يا حسي افندي. الاكل جاهز. الاكل جاهز. يلا بابا يلا تفضلوا تفضلوا قوموا شرفوا سي شرفوا. يلا تفضلوا تفضلوا. ما شاء الله حولكم. لو كان لازمني شغله ما كنتوا رقدتوا الرقده، كله راح بطنه. مرحبا حسني افندي. اهلا ابو صياح. شو مناسبة العزيمة؟ يا سيدي بمناسبة قدوم ابني حديد من السفر ونجاحه بالدكتوراه. شو هالقراية؟ انت الك ابن؟ هيك مكتوب بالبطاقة، شوف بطاقة الدعوة. ما فهمت شيء. ولا أنا. أنا قاعد بالحمام، لا بني ولا علي. أم صخر بتفتح لي تليفون، تعا يا أبو صخر يا أبو حديد يا حسني، تعا على البيت جايك مع عزيمة 30 40 زلمة. ما عندي خبر، أنا ركضت لهون وجيت شفت البلاء الأعظم. غريبة والله، وأنت ما عندك خبر. ما عندي خبر. طيب مين وصى على الأكل؟ الأكل طبعا وصاه لي طبعا البطاقات ووزعه. ومين بتعتقد عمل فيك المقلب؟ لك في غيره. مرحبا اخي ابو رامز. اهلين وسهلين غوار افندي، خذ ضربتين نحكي مع غوار افندي. شو كان في اظن امبارح عندك كرسي عتيق هون، شو وينه؟ ايه والله كرسي عتيق جابوا لي اياه من نجده وغير له الشو، لكن صاحبه مش يعني نجدته، يعني فتحت التنجيد؟ لا لا والله زعل صاحبه مني، قام اخذ وضل ماشي. نص مصيبة. ومين صاحبه دخلك؟ صاحبه رسمي افندي التحصيلدار، عرفته غوار؟ هذا اللي بيته هون ثاني؟ ايوه، ناح الحمام. ايه عرفت. على ايدك اليمين، شباكه على الحارة. ايه. دخلك؟ ليه مور غوار؟ شكرا، لروح شوفه لكان. لا غوار، اذا لك معه شيء لا تروح تعذب حالك، لانه الزلمة سافر ما بيرجع لبعد 10 ايام. لا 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 لا، الله لا يعطيك عافية على الشغلة. شو هالحكي غوار؟ عفوا مو إلك، عم بحكي عن رسمي افندي التحصيلدار. يا اخي انا الي شغل معه وموعدني نلتقى هون انا وياه عندك هلا وقت الغداء، بيترك وبيسافر وبيمشي وبيترك اشغال الناس. ايه عيب يا عيب. بسيطة، خاطرك اخي ابو رامز. مع السلامة غوار افندي. الله. السلام عليكم. السلام. السلام. ان شاء الله حسني افندي. تدوم حياتك اخي. عليكم السلام. يهنيك بسلامته حسني افندي. الله يسلمك ويسلمه. عيش ودعدة حسني افندي. يا سلام. عيش وتاكل بطناوي يا افندي. يا سلام يا حسني افندي، ان شاء الله بتضل سالم وتعملنا حفلات اكثر من هيك. ايه والله بحياتك بلك طايلها، فهمت ولا لا؟ هي العزيمة صارت استروبيا اصلا. الله عليك يا حسني افندي. السلام عليكم بابا. وعليكم السلام اشعب افندي. شو هالامه هي؟ لك انا اللي رح يجنني انه شلون هذا غوار عمل كل هالشغلات وعزم عزيمة طويلة العريضة من غير ما يطلع من الحمام. انا خايف يكون مو هو، لانه بالفعل ما طلع برات الحمام. شو رايك خلينا نروح نشوف نتاكد، يعني ما بدنا نظلمه الولد. تفضل. شري. غوار وين كنت؟ شو دخلك انت؟ بدي اعرف وين كنت. معلم انت؟ لا بس المعلم قايل لي بدي اعرف وين كنت. كنت تنفس 5 دقائق برا، ما قال لي كل يوم بحق لي مرتين؟ اذا هيك معلش. غوار مرحبا. اهلين معلم، اهلين حسون. مرحبا. غوار بدي اسالك سؤال. نعم. انت امبارح متاكد انك ما طلعت من هون من الحمام لا بالليل ولا بالنهار؟ لا يا معلم ابو صياح، رح نرجع نشكشك ببعضنا وبكلام بعضنا. انتو الصبح لما اجيت انت وهالمنظوم مو لقيتوا الشعرة على الباب مو مقطوعة؟ لقينا الشعرة على الباب مو مقطوعة. خلص شلون بدي اطلع وفوت لكان اذا الشعرة من برا مو مقطوعة؟ ليش الظلم يا جماعة؟ والله حرام. يعني مقلب الغداء اللي صار عندي اليوم بالبيت ما لك خبره؟ عندي خبره، مو انت قلت لي قبل ما تروح؟ اخ مش في بحياتي صدقك مرة واحدة بس. والله انت وابو صياح صايرين ظنونين وعم تشكوا بامانتي، وشوفوا انا شو منيح وشو طيب وشو المفاجأة اللي محضر لكم اياها. شو؟ هات لنشوف. يا سيدي هذا انا لو ما كنت انسان طيب ومستقيم ودغري وامين وشريف وبفهم ولا افهمنا بقى، احكي بقى، وصلنا. الكرسي وينه؟ لقيته. وين؟ عند رسمي افندي تحصل دار. متأكد؟ طبعا. شفت؟ شفتوا شلون ظنونين؟ انا لو كان بدي اعمل شغله ما بتسوى كنت رحت لحالي بدون ما لكم، فتحت الكرسي واستوليت على الطميره اللي فيه. مزبوط. والله ان بعض الظن اسم. هلا شو واقف عم تستنى؟ امشي خلصنا، امشي لنروح. وين رايحين؟ هذا رسمي افندي مسافر. مسافر؟ ما عنده حدا بالبيت؟ هذا عزابي ما عنده حدا بالبيت. بس راجع بعد 10 ايام، نستنى. شوف هالحكي، 10000 سنه بيمرقوا علي ال10 ايام. لك شو بدك فيه؟ خليه يحكي اللي بده اياه، بنفوت على بيته بالليل. وامتى يعني؟ شو الطريقه هيك فكرك؟ مين ومين بده يروح؟ مين ومين؟ انا فكري يعني بنروح نحن، بنروح نحن ثلاثه، بنروح انا وانت. طول بالك، طول بالك، انا رح احلها. انا لاثبت لكم حسن نيتي وانه انا امين منكم، ما بدي اروح معكم، روح انت وياه وانا بستناكم هون. معقول هيك اكثر؟ لانه بنصير كتره ثلاثه. والله برافو. مو هيك؟ ايه. وامتى لازم نروح؟ امتى؟ انسب وقت، انا بقول لك انسب وقت نروح الساعه 6 بين المغرب والعشاء، الحارس بيكون لسه ما استلم. معقول؟ مو هيك؟ معلم؟ ايه. تلفنت ام صياح. إيه؟ قال هي راحت لعند ام صخر، مروق لهني خدها المغرب. طيب روح لشغلك انت. حاضر. والله معقول. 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 هلا بنروح انا وياك، في وقت لسه نقعد عنا بالبيت، وبعد ما بتوصل مرتك ام صياح على البيت بنروح على الغزو، بيكون صار الوقت. طيب يلا دير بالك غوار، نحن رايحين. الله معك. ولك علينا خلاص، تاخذ حقك على دوز بارة. شركتك بالشراكه بالوراثه رح تاخذها. الله معك، روح الله يعمر حمامك يا معلم. إيه. خاطرك. حستناكم على نار. خلص نرجع بتضل هون ما بتتحرك. مع السلامه. خاطرك. مع السلامه. ابو صياح مو حرام عليك مربطني على المسرح طول الليل؟ والله رح اموت من بردي. انت بتخاف من البرد؟ إيه الله يستر البرد منك. سيدي هلا اتركه، ما قلت لي شو رح تعمل؟ انا ما رح اوسخ ايدي فيه، كنت ناوي امصع رقبته، لكن لقيت الافضل لا، بدي سلمه للشرطه، لكن قبل ما سلمه للشرطه بدي بايدي مستندات انا ثبت عليه الجرم وبيعه البيت تبعي، لانه هلا اذا مسكوه بينكر وبصير بخاتلها هيك وهيك. حسني انا ما بخاتلها هيك وهيك، انا مو مثل حكايتك، انا ثابت على مبدئي. انا قلت لك انه زيح من وشي من هالقهوه وما كنت تروح. على كل الاحوال طق موت طول الليل كنت عم غني على المسرح. هلا شو بدك فيي؟ هون حاكيني. انا اللي بدي افهمه بس انه قلت لي جيب لي آلة تصوير، جبت لك آلة تصوير، قلت لي جيب لي ماكينة تسجيل، جبت لك ماكينة تسجيل. شو المستمسكات اللي رح تاخذها؟ شو الاستحياطات اللي انت عاملها؟ مرحبا يا شباب. اهلين اهلين ابن حلال. اهلين ابو صياح. اهلين. كيفك حسني افندي؟ اهلين ابو دياب. يعطيكم العافية. كيف همتكم؟ شوف يا سيدي، ابن حلال شرف. هلا صرتوا انتوا اثنين شهود. وفي آلة كاميرا بتصور المشهد، وانت آلة التسجيل تبعك بتسجل الصوت. ها ها هالمقصوف الرقبة بده يمثل، يعيد تمثيل الجريمة. بدي افهم انا شو رح تستفيد منها الشغلة. طيب خليه يكمل لنشوف. كيف باع بيتنا، بيتي. ايوه. وكيف فاوض الرجال وكيف قبض المصريات، كله هذا بدي صوره بضمن لأضبارة الدعوة. ساعتها صار مستمسك مضبوط. ايه سيدي. ايه ايدك وما تعطي، انت وكلتني وانا بعت البيت. هلا بلا كلام طالع نازل، حاكيني هون. نعم. مستعد تعمل اللي عم يقول لك عليه ولا لا؟ لا. شلون؟ بلا. بس أيوه. بس هلا بدنا نحن فريد بيك يجي حتى نفهم منه كيف صار المقلب. مين صاحب اللي اشترى البيت؟ انا بعثت له خبر مصابع، يعني من هون لخمس دقايق دقيقتين بيجي. ما بقى الا يصل، بعثت له خبر. طيب معلم افكوني مشان اعرف مثل لكم الجريمه مثل ما عم يطلب حسني افندي. ايه طيب. ايه عن اذنك شوي لقلك. تفضل. انا رح افكك وانت حاول تهرب لورجيك. رجال ما بتهرب لك يا ابو صياح، عيب تحكي هالكلمه، انت رجال معدل انت. ايه طيب. ها انت رجال ما؟ رجال. يا حيف على الرجال اللي مثلك. والله خضرت ايدي يا معلم ابو صياح. لك ليش هيك سقف المسرح؟ ليش هيك؟ لك مجو، لك مجو. فنجان قهوة غازي. حاضر معلم. حسب حالك تقدر تهرب ما؟ خلص هي قصة الهريبة قيمة من بالك على طول. السلام عليكم يا جماعة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلين، تفضل. مرحبا سيد. أهلا وسهلا. الحمد لله على أهلا السلامة. وسهلا ومرحبا. أهلين، أهلين وسهلين. فريد أفندي، كيف الصحة؟ يا سيدي، هي اجى الزلمة، بلش ورجينا لنشوف. نبدأ يلا لنشوف. تفضل فريد. وين رايح؟ مزبوط، لا مزبوط، أخذوا وقتها وقعد هو وياه على جنب. ايه يلا. تفضل. حسني، خذ له صورة. هلا واقف، لا وقتها أنت قعدت هون وهو هون. قوم لهون يا أستاذ. قمنا لهون. ابتسم مشان الصورة، ابتسم. لشو هالصور؟ يا سيدي، معلم، نحكي على الواطي مثل ما حكينا هديك المرة. مثل ما سويتوا. يعني البروفا كان. أبداً. قرب شوي. أخي، هذا حسني أفندي اللي بعتك بيته هديك المرة. بقى الله عطاه الحمد لله وصار بإيده مادية منيحة. بده يبيع فرش البيت العتيق تبعه ويشتري فرش بيت جديد. ولو يا غوار. تشتري انت الفرش؟ شو شغلتي انا؟ نشتري. تشتري. معلوم. بتريد قوم ارجيك على يلا على الفرش ببيته؟ اوام. شرف اخي. شو؟ خلصنا حكي واخذته على البيت وقتها ارجيه على البيت. يلا على البيت. مظبوط. تفضلوا على البيت. تفضلوا، تفضل خليك معه. لازم. تفضل يا افندي، خليك وراه. يلا لا تخاف. استنوا لحدا يفوت لحتى اخذ له صورة. فوت انت يا ابو دياب وابو صياح، فوتوا. وقف غوار، لا تفوت لحتى اخذ لك صورة. ها وهام وهام وهام، خذ لكم صورة وهام. سكر الباب. وقف. ايه جينا وقتها حكينا كلمتين. لازم نرجع على الاوض. ما بتريد تتفرج على الاوض؟ معلوم، بدي اشوف شرف. فتوا لهديك الاوضه؟ ايه نعم. اول شيء يعني فكرك هدول الصور لهم فايدة؟ احسن مستمسك هذا بده الصور هدول تجيب اخرته لغوار. عال، وهي كلامهم مسجل كمان. والله برافو عليك يا حسني افندي، عرفت كيف تحصل حقك منه. شايف؟ معلوم. لكن اذا لم تكن ذئبا اكلتك الذئاب. ايه شو صار معك؟ شرف. ابتسم ابتسم مشان الصورة فريد افندي. باعتبار نحن بالقهوة عم نعمل دعاية للقهوة، عرفت شلون؟ بدنا ننشرها الصور هي كلياتها بالجرايد والمجلات. طيب. بعدين إيه سيدي، إيه؟ فوت على أوضة الصفرة. ايه فوتوا على أوضة الصفرة، على يلا. أوضة الصفرة. اسمحوا لنا. طبعا. شلوني معك؟ يا عيني عليك، هلا تمام. احسن مستمسك، بيقدر بينكر بكره؟ اعوذ بالله. انا ما بعت، ما اخذته، ما فوتته على البيت. هاي صوت وصورة. حوصتي لوصتي ما فيها منوم. ابدا. يا الله. ايه وبعدين شو صار معك؟ ايه سيدي، بعدين بنتبازر على السعر نحن والاخ. هون اتفقتوا. طبعا. يلا اتفقوا لنشوف. وين المطبخ بعد ما شفناه؟ بالاول بنتفق على السعر هيك وقتها هديك المره. لانه هن مشان الدعايه بيريدوا كل شيء مثل ما كان سابقا تيمنا. طيب ما في منها. مشان الدعايه للجرايد، يعني هي الصوره هي كلها مشان الجرايد. طيب ما في. يا سيدي ان شاء الله عجبك. عجبني، ما بشي. قديش بتحط لهم سعر؟ تعرفني انا كلمه واحده. كلمه واحده. 5000 ليره. 5000 ليره. نبيع؟ خلاص مثل ما اتفقتوا هذيك المره. طيب. وانت عم تقبض المصاري. يا سيدي حلال عليك، اسمح لنا بالمصاري. جايبهم من البنك بعد مثل ما هن. خليهم بايدك، صوره ثانيه للمصاري. ابتسم ابتسم استاذ، ابتسم له لو عم يصورنا. ايه بارك له. ان شاء الله الف مبارك يا سيدي. شكرا. اهلا وسهلا. لسه صحيح. شو لسه في؟ ما ارجيناه شو وقتها دايرة المطبخ. المطبخ مزبوط. تفضل. هلا حتورجي على المطبخ؟ ايه اذن. تفضل. هاي صورة على باب المطبخ من هنيك. تعرف حسني افندي؟ ايه شايف لك انا انه احسن صورة اخذت له اياها استحياط تمسكه فيه هي صورة المصاري وهو عم يقبضهم. معلوم. أبداً. طبعا هو عم يقبض المصاري، هي ما فيها نكران ابدا. هي اكبر شاهد اثبات. عرفت كيف تحافظ على حقك منه. ابدا احسن شاهد برافو اثبات. والله. لك انا اخي والله برافو. انا وعيان بعد المقالب ايه. تبعه كلها صرت واعي. حقك يا حسني افندي. معلوم. هلا انا بستأذن منكم. نعم. ان شاء الله على بكره ببعث العتاله تنقل اغراض العفش، العفش البيت. شلون؟ انو عفش؟ عفش البيت. وليش بدك تاخذ عفش البيت تبعي؟ ولو وين كنتوا انتم؟ هلا اشتريت العفش من غوار دفعت له مصاري، ما قدامكم صار هالبازار. انت اشتريت العفش تبع هذا البيت؟ معلوم. شو هالحكي؟ وين هو غوار هلا؟ غوار هلا طلع من الباب المطبخ وراح بالعربية، ما سمعت صوت الاوتوموبيل؟ ابو صياح. نعم. ابو دياب. عيونه. خذوا لي صورة، اسندوني. Bonsoir madame. والله اعطيني منتهى، انا خطيبة. Oui. نعم. اليوم انتهى. انا غوار. بدي اياكي ضروري. لك لا، هذا شغلة الغدا طلعت فالصو والكرسي ما لقيته. ايه بدي اياكي ضروري ضروري هلا بالحمام. كرمالي منتهى كرمالي. معليش امشي بالليل وحدك لا تخافي. ايه الله معي. والله يا ام صخر انا كل ما بيجي لعندك قلبي بينشرح وبحس حالي ببيت اهلي. تسلمي اختي ام صياح تسلمي. طبعا هذا بيت اهلك، بيت اخوكي هون. واعز ان شاء الله يا حسني افندي. ولو. وهلا شو رايكم؟ نحضر العشاء هلا ولا بنستنى بعد شوي؟ لا والله حضري يا ام صخر، لانه بعد شوي بدنا نمشي انا وبصياح عنا شغل. اي والله. حاضر. شو ما رح عن اذنكم ابو صياح؟ والله ما بعرف، انا حبيت كمان استشيرك، يعني شو رايك نخلي السهرة لغير يوم؟ تأمر. عنا شوية شغل. امرك. منتهى لك تأخرتي، الحمد لله على السلامة. أهلين. لا سلامة ولا بطيخ، اسمع غوار أنا ما بقيت أجي بالليل مهما صار، ما بطلع بالليل لحالي. يا ستي هي آخر مرة لك، محضر خطة هلا بدي أضرب فيها عصفورين بحجر واحد. هات لشوف شو هالخطة هي. يا ستي الكرسي موجود تقريب بيت رسمي أفندي تحصل دار، وحسني وأبو صياح رايحين يفوتوا على البيت من الشباك لأنه رسمي أفندي مسافر. مسافر رسمي افندي؟ ايه بقى هلا الله يرضى عليكي، بدي انت بصوتك، ما بيسوى بصوتي انا حتى ما يشكوا فيي، بدك تخبري الشرطة مشان يراقبوا البيت حتى يمسكون لحسني وابو صياح بالجرم المشهود. الشرطة؟ لا يا غوار، وانت شو بتستفيد من هالشغلة؟ لك يا ستي هلي بستفيدوا بعد ما بيمسكون، لانه هن بدهم يروحوا الساعة 6، هلا باقي 5 دقائق، بعد ما بيمسكوهم بياخذوهم على النظارة، بيصفالي الجو، بروح انا على هداوه وبفتح الكرسي وباخذ المصاري على رواق. وانا ما بسايرك بهيك شغله ابدا. الله يوفقك منتهى كرمالي، هي فرصتنا الوحيدة، لك باخذ المصاري وبنتجوز. انت ما بتحبيني؟ اه؟ قولي. بلا يا غوار بحبك. خلص بس يعني حرام حرام حسني افندي وابو لك يا اختي لا يهمك، اذا لقيت المصاري الك علي وكلهم احسن محامي بهالبلد انا. اوام تعي اتصلي طيب بالشرطة. امرنا الله. لحظة لصرف عبدو بس. عبدو؟ نعم. أهلين منتهى. في شيء زباين جوا؟ لا ما في حدا راح. روح ضبضب لي الجواني وشطوف، بدنا نسكر. يلا الله يرضى عليك. طيب حاضر. اوام الله يرضى عليك. مزبوط هيك الرقم؟ ايه. الو الو الشرطة، من فضلك، من فضلك في بيت جيراننا مسافرين وفي اثنين شفناهم عم يراقبوا البيت، عم بيحوصوا حوالي البيت وهيئتهم مشكوك فيها. بيت رسمي افندي تحصل دار حارة الحمام، بس اوام تعوا الله يخليك. طيب شكرا شكرا. عاد ويني؟ انبسطت غوار افندي؟ هلا انا الساعة 6 بينكمش حسني وابو صياح، وانا الساعة 7 بروح بطب بهالكرسي وباخذ المصاري. طيب طيب اعمل اللي بدك اياه، انا رايحة. حضري حالك، حضري لي اواعيكي مشان شهر العسل. ايه؟ طيب. يلا الله معك. خاطرك غوار. ان شاء الله دايما يا حسني افندي. تدوم حياتك ان شاء الله الف هنا. بتعرف يا حسني افندي، يعني اللي عمل معك المقلب بذمتي انه مزوق. ليه؟ لانه الاكل ما في اطيب من هيك. فعلا الاكل كثير ظريف. إيه لانه ما طلع شيء من عبه، انا دفعت الفاتورة. على كل المقلب ابيض. يا ستي ان شاء الله الف هنا. يا بي شايف الوقت ادركنا. ايه يلا لازم نمشي المفروض. يا ام صخر. نعم نعم. اتركي من بين ايديك هلا ضب الصحون وتعي الجماعة بدهم يمشوا. دقيقة دقيقة جاية. اتركي الضب هلا، بعدين تضبي السفرة. بكير ليش مستعجلين؟ نجي ما بنستغني ان شاء الله، يعني بنعملنا هيك سهرة خاصة، هي مو محسوبة. يا اهلا وسهلا. اهلين وسهلين. شرف. خير مسكني ابو صخر. خير خير خير. دايخة دايخة كثير، قعدوني دايخة. خير ان شاء الله. قعدة ريحها ابو صخر. سلامتك. قوام ام صخر عاملين لنا كاسة ليموناضة بسرعة. على عينك بسرعة. سلمى طمنيني. راسي راسي كثير عم يجعل. لك يضرب راسي. دخيلك حسني افندي شو لازم نعمل؟ ولا تخاف ولا انا فورا رايح اجيب دكتور. ايه دخيلك قوام. سلمى سلمى. عبدو يا عبدو. نعم. قديش الساعة صارت معك؟ الساعة سبعة إلا خمسة. قال بيكون كل شيء انتهى، أنا عندي شغل ضروري، رايح، أنت ضبضب الحمام وسكره، الله يرضى عليك، ما بدي المعلم يزعل مننا. حاضر، الله معك، مع السلامة. طمنا دكتور دخيلك. والله الموضوع بسيط جدا والحمد لله، صحيت وبعد ربع ساعة راح تكون مرتاحة. يعني شو فكرك من ايش هي حصلت يعني؟ والله يعني غالبا بتحدث مع الست الحامل، يعني اعراض هي. حامل؟ حامل إيه؟ يا الله. شكرا، يسلموا ايديك دكتور. اهلا وسهلا بهالقامة، كيف الصحة؟ اشتقنا لك، صرنا ساعتين عم نستناك. ليش قديش ساعة معكم؟ هلا بتزبط ساعتك بالنظارة. بس يا اخي طول بالك، في سوء تفاهم. امشي قدامي، في غلط بالتوقيت. امشي غير على امشي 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 حسني افندي. تأخرنا يا ابو الصياح، صارت الساعة 7:30. بسيطة، المهم انه هلا نحن اطمنا على فوق. يلا الله يطمنا على الكراسي. يلا يا رب. امشي قدامي، في غلط، مو انا اللي لازم امسك. خلص. دور على الضوء ابو صياح. يلا ها لقيته، كنزي المفقود. حبيبي حبيبي. طمني حسني افندي. لسه ما بين شيء. ام حول لشعيرة. طول بالك لحظة صغيرة. حسني افندي ام حول لشعيرة. شعيرة؟